السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم. معكم مدام خديجة من شركة مايفا بيجو، شركة الاكسسوار، شركة ال cosmétique à base d'aloe vera، وشركه المكملات الغذائية بامتياز، عصير الالوي فيرا واوراق المورينغا وسبيرولين وعده منتوجات اللي كتعالج لنا، بحال مثلا الكزيما، الصدفيه، البواسر، وبزاف ديال الحوايج اللي مثلا كيعالجوا لنا تساقط الشعر، الحب شباب. يعني شركة مايفا بيجو فهي الى ما قلنا صيدلية شاملة لجميع المنتوجات اللي غادي نحتاجوها للصحة وللبشره ايضا. اذا بالنسبة لهذه الشركة هذه كتفتح ابواب للنساء ربات البيوت، النساء الموظفات، النساء اللي باغيين يزيدوا الدخل ديالهم. اهلا وسهلا بكم مع شركة الاحلام. انا شخصيا حققت الحلم ديالي في هذه الشركه. انا شخصيا كنت كنتمنى يكون عندي salaire، درتو مع هذه الشركه. كنت كنتمنى يكون عندي بزاف ديال الحوايج، درتهم مع هذه الشركة هذه. معايا البنات في l'équipe اللي هما كانوا كاينه اللي كانت غير كتفرش غير في الزنقه، كتبيع غير حوايج جوطيه، حتى ولات كتاخذ salaire من البيت ديالها. كاينين معايا بنات تبارك الله ما شاء الله. اذا كانوا معايا كذلك عيالات اللي كانوا كيعجنوا الخبز وكيحطوه كيبيعوه، برافو عليهم، ماشي عيب. ولاو حتى هما جالسين في الدار معززات مكرمات، كياخذوا salaire مع شركة مايفا بيجو. اذا هاد الشركة هذه فاتحة لك ابواب مدام باش تلبسي بعدا الذهب، تلبسي. الا ما كنتيش قاده تشري الذهب، كنوجدوا لك، كنعطيوك واحد المجموعة ديال الاكسسوارات اللي بحال الذهب تماما، والضمان ديال 10 سنوات بالطابع ديالهم. الا ما قديتيش تشري الذهب، كاين غادي نعطيوك بديل الذهب بامتياز. ما عندك رغبة انك تكوني تانتي تمشي للعرس تانتي وتلبسي les bijoux وما عندكش كيفاش ديري، الزمان غلا والذهب غلا، فكنوجدوا لك واحد المجموعة ديال الاكسسوارات اللي هي رائعة الجوده، الضمان ديال 10 سنوات. كنتي بياعه وشرايه باغا تبيعي وتشري معنا، اهلا وسهلا. كنتي باغا تاخدي لراسك باش تلبسي تانتي الذهب وتلبسي موديلات، اهلا وسهلا. كنتي باغا تخدمي على وليداتك، اهلا وسهلا. هانتوما كتشوفوا معايا، ما كاينش la différence ما بين هذا وهذا. هانتوما كتشوفوا شي حاجة اللي هي efficace.